اليوم ان شاء الله غادي نوريك كيفاش تبيع ال client بال crédit. اول حاجة غتجي لهنايا، غتختار مثلا produit اللي كان غادي نبيعو. دابا مثلا انا غنبيع هذا ال produit هذا ديال انجيلاك ولا اللي كان، المهم هذا غير مثال. غتجي غتكليكي على F10 وغتجي غتجبر هنايا في les paramètres. هنايا انا عندي محدين دين، غادي نكليكي على دين، غادي يطلع لي هذا ال message هذا، غادي يقول لي حدد العميل، يعني شكون هو ال client اللي غتبيع له بالكريدي. غادي نجي غادي نقلب على اسم ال client، انا مثلا غنسميه احمد، هو اللي عندي هنايا. راه غادي يكونوا عندك بزاف ملي غتدخل les clients بزاف، وغتعمل موافق. صافي، من بعد ما اللي كتبيع كتعمل تم. هنا الا بغيتي تطبع مثلا ال facture ولا تصيفط تخرج ال bon اولا تصيفطها في الايميل اولا تخرج PDF، ما علينا. دابا حنا مثلا جا عندي هاد احمد هذا بغى يخلص الكريدي ديالو، كنجي لهنا كنكليكي على هاد ال bouton هذا، كنكليكي على اداره، كنكليكي على مستندات، وكنجي كنقلب مثلا نوع الفاتوره، كنعمل بحث، غادي نجبر هنايا ها هي غير مدفوعة احمد. مثلا احمد غيخلص الكريدي ديالو، غنجي غادي مثلا غنخلص الكريدي، غادي نكليكي جوج المرات وغادي نبرك على هادي، ها هي مدفوعة، وغنعمل احفظ. صافي، دابا احمد ها هي خلص الكريدي ديالو، وشكرا.